بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حتى لحد الساعة كرينا لا باز دو دوني، يعني في لو سيرفر اوراكل ديالنا كاينه لا باز دو دوني تاعنا سميناها سيباوي دي بي. الوغ هنا كنا نهضر على لي زيتيليزاتور في وسط لا كرياسيون تاع لا باز دوني. دابا نحاول نوضح شي امور على لي زيتيليزاتور. الوغ اول حاجه في لو كونسيبت تاع في لي زيتيليزاتور في اوراكل، au moment de l'installation, Oracle obligatoirement qui crée جوج تاع لي زيتيليزاتور. اشنو هي ليتيليتي تاع هاد ليتيليزاتور بصفه عامه؟ هما اللي كيدخلوا لا باز دوني. ما يمكنش ندخل لا باز دوني بدون ايتيليزاتور. لاحظوا ركزوا معايا في هاد النقطه جد مهمه. امبوسيبل اي ريسورس يدخل لا باز دوني بدون ايتيليزاتور، سوف حاجه وحده اللي هما لي بروسيسوس اون اريير بلان. لي بروسيسوس اون اريير بلان هما اللي كيدخلوا لا باز دوني ويخرجوا منها بلا اوثنتيفيكاسيون. طيب اذا لي بروسيسوس اون اريير بلان ما كيخصهمش كونط، ما كيحتاجوش شي ايتيليزاتور يوزر نيم باسورد، كيدخلوا ديريكتومون كيقضيو الغرض ويشونجيو ويبدلو الديسك الى اخره. هادو ابار. اما انترن اي بيرسون او لا اي تروك بيتكونيكت عندنا لا باز دوني خصو ان ايتيليزاتور يوزر نيم و باسورد. الوغ هاد الجوج هاد ليتيليزاتور اوراكل كيكري جوج. علاش جوج ماشي واحد؟ غنشوفو من بعد. الاولاني سميتو سيس والثاني سميتو سيستم. اشنو هي لا ديفيرونس بين سيس و سيستم؟ اول حاجه اللي خصنا نفهمو مزيان هو ان سيس هو سوبر ادمين كو سيستم، بمعنى اخر ان سيس هو سوبر ادمين وان سيستم كذلك سوبر ادمين. هادو بجوج دي زيتيليزاتور دي بي ا، يعني كاملين سو سون دي دي بي ا، يعني كي يديروا دي تروك نتاع لادمينستراسيون دو باز دوني. مي سيس عنده دي تروك اللي ما كاينش عند سيستم، عنده دي تروك ما كاينش عند سيستم. الوغ هذا فيما يتعلق بالنسبه لهاد جوج لي زيتيليزاتور. كذلك ممكن حنا نكريو دي زيتيليزاتور، يعني نكريو دي زيتيليزاتور راسنا. مثلا ايتيليزاتور سميتو عبد الصمد، واحد اخر سميتو اكس الى اخره، واحد عنده يوزر نيم باسورد الى اخره. يعني اوراكل كيعطينا هاد لا بوسيبيليتي باش نكريو ايتيليزاتور نعطيو بريفيليج. هادشي ان شاء الله غادي يكون عندنا في الاخر تاع لا فورماسيون. طيب الوغ لا كيسيون اللي كتسول عندنا اش الفرق بين سيس و سيستم؟ هادشي ولا غنشوفو دابا. دابا سيس و سيستم، سيس اي سوبر انا خصنا نعدس اي سوبر ادمين كو سيستم بثلاثه الحوايج. يعني سيس عنده ثلاثه الحوايج ما كاينينش عند سيستم. اشنو هما؟ اول حاجه هو اللي كي اغيتي وكيديماغي لا باز دوني. يعني عندي واحد لا باز دوني، الا بغيت ناغيتيه مثلا سيباوي دي بي، الا بغيت ناغيتيه ولا نستارتيها خصني اوثنتيفيا او لا نتكونيكتا بان يوتيليزاتور 6. ان يوتيليزاتور 6 هو اللي عنده لو دروا انه يطيح باز دوني ويطلعها. الوغ هنا معلومه جديده، باز دوني كطيح وكتطلع كيفاش؟ هذا شيء جديد في اوراكل، ماشي جديد في اوراكل ولكن هذه انفورماسيون جديده. في وسط هاد الانفورماسيون غنحاولوا نتعرفوا على كيفاش باز دوني كتخدم، كيفاش كتخدم. ولا باقي كتذكروا مزيان كنا هضرنا على بارتي باز دوني وبارتي انستانس، البارتي اللي في الميمور والبارتي اللي في الديسك. هذا عنده علاقه بدرجه رقم واحد باللاغي والديماغ نتاع اون باز دوني. هذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه كذلك هو ان سيس عنده لو دغوا يكريي باز دوني، يعني لا كرياسيون لا سوبريسيون تاع لا باز دوني كتكون في سيس. سيستم لا ما تيكريش، ما يقدرش يسوبريمي باز دوني مثلا. ثم كاينه بوين اخرى ما بغيتش ندخل فيها، نخليوها حتى نشوفها في النقطه تاعها بالضبط. الوغ هذا فيما يتعلق بالنسبه لي زيتيليزاتور. اوراكل كيكري كريزومي لهادشي شفنا. اوراكل فاش كيكري باز دوني كيكري مع جوج لي زيتيليزاتور. السؤال اللي غيتسال هنا اشنو هو لي مود باس تاع جوج لي زيتيليزاتور؟ فين كيتسبيسيفيا؟ كيتسبيسيفيا فوسط لي كرياسيون تاع لا باز دوني. واش ممكن نشونجيه؟ وي ممكن نشونجي الباسورد ديالها. كيفاش؟ كاينه اون ريغل او لا اون روكيت اس كيو ال كي في هاد لو شونج. اذا هادو كانوا دي زانفورماسيون اون بريف على هاد جوج لي زيتيليزاتور. والا حنا ان شاء الله تعالى كيف قلت في لابارتي تاع لي زيتيليزاتور نتعرفوا على بزاف لي تريك اخرين ان شاء الله تعالى. اذا نكتفي بهذا القدر هذا حتى الدرس اخر ان شاء الله تعالى، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.